المغالطات المنطقية، فصول في المنطق غير الصوري، لعادل مصطفى. الجزء الثاني. أمثلة لعملية التجريد في المنطق غير الصوري. مثال 1. نقتبس هذا المثال من بين تلك الحجج المندمجة coalescent arguments التي أشار إليها ميشيل جيلبرت، والتي تعبر في زعمه عن جملة من المواقف والاعتقادات والمشاعر والحدوث التي تميز صاحب الحجة. فهذه طالبة جامعية تبكي في مكتب الأستاذ كي تبثه قلقها للأهمية التي يوليها الأستاذ لحصول الطالب على درجة A في مادة معينة. بوسعنا أن نؤول هذا على أنه قياس مضمر انثميم، تقديره: مقدمة 1. إنه لمن أشد دواعي البؤس والجزع ألا أحصل على درجة A. مقدمة 2. إن عليك ألا ترمي بي في حضيض البؤس والجزع. النتيجة: عليك إذن أن تمنحني درجة A. حاشية: القياس المضمر انثميم هو قياس منطقي حذفت مقدمته الكبرى أو الصغرى، إما لظهورها والاستغناء عنها، وإما لإخفاء كذبها، ومن البين أن القياس الوارد هنا قد طويت مقدمتاه معا وناب التعبير الانفعالي عنهما. ورغم أننا نسلم بأن هذه الحجة تندرج ضمن فئة الحجج الانفعالية التي تحدث عنها جيلبرت، فليس ما يمنع أن نعاملها كغيرها من الحجج، فنفحص مقدماتها ونقيمها من حيث القبول والرفض، وننظر فيما إذا كانت النتيجة فيها تلزم عن المقدمات. ولا يخفى على القارئ الآن أن المقدمة 2 فيها نظر، فالأستاذ بعد كل شيء يعمل بمرفق التعليم العالي وليس بمرفق الشؤون الاجتماعية. إن عليه أن يعين الطالب ويدعمه بأن يقرب إليه مادته العلمية ويذلل قطفها، وليس بأي طريق آخر. والحجة من ثم تندرج في مغالطة الاحتكام إلى الشفقة ad misericordiam. مثال 2. هذا إعلان مصور عبارة عن رأس أسد يزأر مكتوب عليه كينا بسلير الحديدية. إذا تأملنا إعلانا كهذا وجدنا أنه لا يعدو أن يكون استعارة بصرية visual metaphor مفادها أن تناول كينا بسلير الحديدية بانتظام تجعل المرء قويا مفعما بالنشاط. وبالنظر إلى أنه إعلان تجاري، فإن بوسعنا تأويله إلى قياس مضمر أيضا، تقديره: مقدمة 1. إذا تناولت كينا بسليري صرت قويا مفعما بالنشاط. مقدمة 2. النشاط والقوة أمران مرغوبان. النتيجة: إذن من المرغوب فيه أن تتناول كينا بسليري، تشتريها. فإذا ما أمعنا في التجريد خلصنا إلى الصورة التالية: قاف تلزم عنها كاف، كاف مرغوبة، إذن قاف مرغوبة. وهو قياس مغلوط صوريا لأنه يقع في خطأ إثبات التالي affirming the consequent. بوسعنا تبيان خطأ هذا القياس بأمثلة كثيرة مثل: 1. منع مباريات الكرة كفيل بمنع حوادث الشغب في الملاعب. منع الشغب في الملاعب أمر مرغوب، إذن علينا منع مباريات الكرة. 2. إلغاء خطوط السكك الحديدية يفضي إلى انتفاء تصادم القطارات. انتفاء تصادم القطارات أمر مرغوب، إذن ينبغي إلغاء خطوط السكك الحديدية. هامش: إذا شئت مثالا عيانيا شديد الوضوح، فإن وجودي في العتبة يعني أنني في القاهرة، وأنا الآن في القاهرة، إذن أنا الآن في العتبة. أهمية دراسة المغالطات المنطقية. قلنا إن اهتمام المنطق غير الصوري كان متركزا في البداية على مبحث المغالطات، وكان التعريف التقليدي للمغالطات
هو تلك الأنماط من الحجج الباطلة التي تتخذ مظهر الحجج الصحيحة، ولعل من الأصوب أن نقول إنها أنماط شائعة من الحجج الباطلة التي يمكن كشفها في عملية تقييم الاستدلال غير الصوري. لمنطق المغالطات آباء قدامى، يأتي في مقدمتهم أفلاطون في محاورة يوثيديموس، وأرسطو في كتابه On Sophistical Refutations، ويلحق بهما في القرون التالية فلاسفة كثيرون من أبرزهم جون لوك وواتلي وشوبنهاور وجون ستيوارت ميل وجيريمي بنتهام. ولا يزال مبحث المغالطات يثير اهتمام كثير من المناطقة حتى اليوم، غير أن هذا الاهتمام بدأ ينحسر بعض الشيء مع تطور المنطق غير الصوري وارتياده آفاقا جديدة من البحث. وقد ذهب بعض المناطقة وبخاصة منهم من تأثر بنظرية التواصل إلى أن دراسة المغالطات ليست بديلا لدراسة مبادئ الاستدلال الصحيح، فما دامت المغالطات هي انحراف عن القواعد الضمنية التي تحكم شتى أصناف التداول الحواري، فإن الأجدر بنا أن نركز على دراسة هذه القواعد وأن لا نقنع بدراسة الانحرافات. يرى هؤلاء أن دراسة المغالطات لا تكفي لإجادة التفكير الاستدلالي، مثلما أن معرفة الأخطاء في لعبة كرة القدم مثلا لا تكفي لإجادة اللعب، إنما ينبغي أن نتجه مباشرة إلى دراسة قواعد الجدل الصحيح ومعايير الاستدلال الصائب. ورغم وجاهة هذا الرأي، فإن تفشي المغالطات المنطقية في واقعنا اليومي وطغيانها على تفكيرنا كله حقيق بأن يرد إلى نظرية المغالطات أهميتها الأولى ويعيدها إلى الصدارة من جديد. يقول مالبرانش: لا يكفي أن يقال إن العقل قاصر، بل لا بد من إشعاره بما هو عليه من قصور، ولا يكفي أن يقال إنه عرضة للخطأ، بل يجب أن نكشف له عن حقيقة هذا الخطأ. وهذا قول صادق، إذ لا يكفي من أجل تمييز الحق أن نحدد شروطه فحسب، بل لا بد أيضا لكي يكون التمييز واضحا كل الوضوح أن نبين أين يكون الغلط حتى يظهر الحق أجلى وأوضح، كالنور يكون أجلى بجوار الظلمة منه لو أخذ وسط فيض آخر من النور. ثم إن الأضداد إن لم تكن واحدة كما يقول هيجل، فهي على الأقل مرتبطة تمام الارتباط، سواء من الناحية العقلية أو من الناحية الوجودية. ولهذا كان العلم بالأضداد كما يقول أرسطو علما واحدا، فإذا كان تمييز اليقين في التفكير الإنساني موضوع المنطق، فكذلك تمييز الخطأ فيه يدخل في بابه. يؤثر عن الإمام الشافعي قوله: مثل من يطلب بليل يقطع حزمة حطب فيحملها ولعل فيها أفعى تلدغه وهو لا يدري. ويقول شوبنهاور: يتوجب على من يدخل في مناظرة أن يعرف ما هي حيل الخداع، ذلك أن من المحتم عليه أن يصادفها ويتعامل معها. عليك إذن أن تلم إلماما جيدا بالمغالطات المنطقية حتى يتسنى لك أن تتجنب الطرق المسدودة أثناء الحوار، وتتعرف على النقلات الخاطئة في الجدل، وأن تظهر خصمك على الخطأ الاستدلالي الذي ارتكبه، بل أن تقيض لهذا الخطأ اسما لكي يعلم الخصم أنك تجيد التفكير وتفهم حجته ربما أكثر منه. كما أن كشف المغالطة وتسميتها وتحليلها من شأنه أن يقصي الحجة الباطلة من ساحة الجدل إقصاء نهائيا، ولا يكتفي بإضعافها أو تحجيمها. ذلك أن الخصوم المتمرسين بالجدل والمراء لديهم من الخبرة والمهارة ما يمكنهم من إنعاش حجتهم الجريحة وإعادة تجنيدها في حلبة الصراع. فن التعامل مع المغالطات. غير أن الناس الخصم الفكري أو السياسي والقضاة وجمهور الحاضرين
ليسوا جميعا مناطقة ملمين بفقه المغالطات وسبل كشفها وإقصائها، ومن ثم فإن عليك أن تتقن فن التعامل مع المغالطات وكشفها وإقصائها، حتى لا تفشل حملتك وتأتي بعكس المرجو منها، وتجعلك غرضا للتهكم والسخرية. عليك باختصار أن تجعل ردك جزءا من مساق الحديث، غير ناشز أو مستغرب. عليك أن تسمي المغالطة باسمها، بالعربية واللاتينية إن استطعت، وأن تبادر بتبيان ما تعنيه المغالطة ولماذا هي مغالطة، وأن تفعل ذلك بليونة وخفة وإيجاز، دون أن تعلوك سيماء التعالم والتكلف والحذلقة. عليك أن تذكر اسم المغالطة وفحواها كما لو كنت تعيد على مسامع القاضي الذكي شيئا بسيطا يعرفه من الأصل، ثم تثني بمثال بالغ الوضوح يزيد مقصدك جلاء وسطوعا، ثم تختم حجتك وكأنك تداوي خصمك وتفتح له طريقا آخر للجدل غير مغالطته البائدة. قل شيئا كهذا: إن توجهك يا سيدي يتكئ بشدة على التأييد الشعبي وعلى فوزه الساحق في الاستفتاء الأخير. لقد صوت أغلب الناس لهذا التوجه. نعم، وهذا حقهم في بلد ديمقراطي يتولى فيه الشعب حكم نفسه وعلى مسؤوليته، غير أنه لا يجعل من الرأي السائد حقا بالضرورة. إنه خطأ الاحتكام إلى عامة الناس ad populum. كما تعلمون، إن عدد الأصوات المؤيدة ليس معيارا للحق، ولا يجعل الرأي حقا بالضرورة، فالحق والباطل لهما معايير أخرى تعرفونها. لقد قفز هتلر إلى السلطة من صناديق الاقتراع، وقاد ألمانيا إلى الهاوية بتأييد شعبي عارم. لقد حظي الرق يوما ما بتأييد الأغلبية في بعض الولايات الأمريكية. لقد كانت الأرض ذات يوم هي مركز الكون في اعتقاد الجميع عدا غاليليو. دعنا إذن من هذه الحجة المغالطة، ولننصرف الآن عن التفكير بصندوق الاقتراع إلى التفكير بالعقل. يبقى أن حجتك الأكثر وجاهة وسدادا هي إلى آخره. التفكير النقدي مرحلة متقدمة من النمو المعرفي. يقسم جان بياجيه مراحل النمو المعرفي للإنسان إلى 4 مراحل، يعدها بيولوجية عمومية تشمل أفراد البشر جميعا. الأولى هي المرحلة الحسية الحركية sensory motor، من الولادة إلى سن 2 حيث لا توجد بناءات ذهنية مخططات، وحيث يسعى الرضيع إلى تكوين هذه البناءات من خلال استكشاف البيئة. والمرحلة الثانية هي مرحلة ما قبل العمليات pre-operational، من سن 2 إلى 7، وفيها يكتسب الطفل اللغة ويكون بناءات ذهنية أكثر تعقيدا وإن تكن قبل منطقية pre-logical، فلا يزال غير قادر على أن يفهم أن جوهر الشيء لا يتغير وإن تغير شكله وهيئته، ولا يزال غير قادر على فض المركزية decentering، أي الانفصال عن ذاته ورؤية الأشياء من منظور مختلف. والمرحلة الثالثة هي مرحلة تفكير العمليات العيانية concrete operational، من سن 7 سنوات وحتى المراهقة، وفيها يتفهم ثبات الجوهر ويتخذ منظورات مغايرة، ويبدأ في التساؤل عن الحياة، ويحل المشكلات ولكن بشكل عشوائي. إنها عمليات منطقية، ولكنها لا تزال لصيقة بالعالم المادي العياني والأفعال المادية العيانية. والمرحلة الرابعة هي مرحلة العمليات الصورية formal operational، وفيها تواتيه القدرة على التفكير المنطقي المعقد والتفكير التجريدي غير المرتبط بالأشياء والأحداث المادية، والتفكير الافتراضي والحل المنطقي للمشكلات. يقترح بعض المنظرين إضافة مرحلة 5 أرقى من هذه المراحل ال4، هي مرحلة التفكير الجدلي
dialectical thinking، وهي مرحلة بعد منطقية إن صح التعبير، وفيها يكتسب المرء التفكير النقدي ويدرك مفارقات الحياة ويتناول الأسس التحتية التي يقوم عليها المنطق ويحللها ويضعها موضع التساؤل والنقد، وهي مرحلة غير عمومية وغير بيولوجية ولا يبلغها المرء إلا بالتعلم والتدريب والممارسة. يتألف التفكير النقدي من 3 مراحل. أولاً، الوعي بوجود افتراضات assumption أساسية. هامش: الافتراض assumption هو نقطة بداية مسلم بها دون نقاش أو جدل، إنما بوسعك أن تثبته خلال نقاش أو حجة سيعتمد دائما على الافتراضات التي تبدأ منها. ثانيا، التصريح بهذه الافتراضات وإخراجها إلى واضحة النهار. ثالثا، تسليط أضواء النقد على هذه الافتراضات. هل هي ذات معنى؟ هل تنسجم مع الواقع كما نفهمه ونعيشه؟ متى تصح هذه الافتراضات ومتى تبطل؟ في غياب التفكير النقدي نكون رهائن للمؤثرات المحيطة، فلا يسعنا إلا أن نكرر تكرارا أعمى تلك الاستجابات التي تعلمناها من قبل، ولا يسعنا إلا أن نقبل قبولا أعمى كل ما يقال لنا في أبواق الدعاية السياسية والتجارية وفي الصحافة والكتب، وكل رأي يصدر عن سلطة. إن التفكير النقدي والعلمي ليس شيئا فطريا نأتيه بالطبيعة ونعرفه بالسليقة، وإنما هو عمل حرفي يتطلب حذقا ومهارة. ليس من الصحيح أن لدينا قدرة طبيعية على التفكير الواضح والنقدي بغير تعلم وبغير ممارسة، ولا ينبغي علينا أن نتوقع من غير المدرب أن يفكر تفكيرا واضحا أكثر مما نتوقع من غير المدرب أن يجيد لعب التنس أو الجولف أو العزف على البيانو. ذلك أننا إذ نمارس التفكير العلمي والنقدي إنما نمضي ضد مقاومة شديدة ونسبح ضد تيار عارم من التحيزات الجبلية، ونتجشم اجتياز العديد من العوائق الطبيعية التي تحول بيننا وبين التفكير الواضح. فنحن بطبيعتنا لا نتحمل الغموض ولا نطيق معايشة السر، وإن بنا نزوعا طبيعيا إلى طلب اليقين حيث لا يقين، والتماس الإجابات البسيطة عن الأسئلة المعقدة، وشغفا بالدعاوى العريضة ونظريات كل شيء محمولة على ظهر بينة ضامرة هزيلة، وميلا إلى الأخذ بالفرضيات التي ترضي رغائبنا وتدغدغ أمانينا، والالتفات إلى أضغاث من الأمثلة التي تؤيد فرضيتنا، وغض الطرف عن تلال من الأسئلة المفندة، وإلى تذكر الرميات الصائبة وتناسي الرميات الخائبة، وإلى أخذ الاستعارات التوضيحية والتشبيهات المقربة مأخذ الدليل، وإلى الانضواء مع القطيع والتلفع بالرايات والانضمام إلى الزفة، وإلى قتل الرسل بدلا من تفنيد الرسالة، وإلى التخلص من عبء البرهان وإلقائه على عاتق الخصم، وإلى الاستدلالات الدائرية وتحصيلات الحاصل، وإلى التعويل الزائد على السلطة والانبهار الزائد بالمشاهير، وإلى التعميم الكاسح المتسرع، وإلى تحويل التعاقب أو الاقتران إلى علية، إلى آخر تلك الأغاليط التي نغرق فيها إلى الأذقان، والتي يتناولها هذا الكتاب بالتحليل والدرس. يمضي التفكير النقدي ضد هذه المقاومات الشرسة، فيحتاج إلى طاقة نفسية كبيرة غير مقصورة على الذكاء الذهني المحض، يحتاج إلى شيء من الذكاء الانفعالي emotional intelligence، إلى التسامح والتعاطف والمواجدة empathy، أي القدرة على أن يضع المرء نفسه موضع الآخر،
ويرى الأمور من وجهة نظر الآخر، ويتخذ الإطار المرجعي للآخر القدرة على اكتشاف ماذا يشبه أن يكون. What is it like؟ أن يعتقد المرء تلك الأفكار التي يضعها موضع التساؤل قبل أن يهم بتقويضها. هامش: يطلق على ذلك أيضا لعبة الاعتقاد The Believing Game كمقابل للعبة الشك The Doubting Game. إنها رحلة طويلة شاقة ليس لها خرائط محددة، غير أننا لا نعدم بعض المبادئ المرشدة. فكر بنفسك لنفسك، ذلك لأن التقدم في التفكير النقدي لا يتم إلا كرحلة فردية وكدح شخصي. صحيح أن هناك سبلا كثيرة يمكن أن تجعل من الفلسفة جهدا مشتركا ومهمة جماعية شأنها في ذلك شأن العلم، إلا أن على كل شخص في النهاية أن يفكر لنفسه، وأن لا يكل إلى غيره أن يفهم نيابة عنه. فهم لي ذلك من فضلك هو نموذج لطلب مستحيل. اكتسب القدرة على الانفصال عن رأيك وموضعته ووضعه على محك التحليل والنقد، مثل ما تفعل مع آراء الغير. لا تصدق كل ما تسمع ونصف ما ترى، ولا تبخل بجهد من أجل الخروج من مركزية العرق إثنوسنتريزم، من كهف الآراء الشائعة في عرف جماعتنا الإثنية، والتمييز بين حقائق العالم وبين مجرد المسايرة لما تصادف أن يكون هو رأي الأسلاف أو اتفق أن يكون هو الرأي السائد في مسقط رأسنا وزمان وجودنا. كن على استعداد من حيث المبدأ للتخلي عن رأيك إذا ما تبين خطأه. سأل سؤالا حقيقيا، سؤال من يبحث عن الحق لا عن مجرد تبرير لما يعتقده سلفا. تعلم كيف تسل الافتراضات التي تتبطن الرأي وتضعها تحت أضواء النقد، ليكن ولعك بالأسس وانتحاؤك إلى الأسس. لا تسقط رغباتك على الأشياء ولا تجعل من أمانيك معيارا للحق، فأكبر الظن أن العالم لم يخلق من أجلها ولم يفصل على مقاسها. خذ البلاغة ولا تؤخذ بها، وفرق دائما بين الخطابة والبرهان، ولا يخلبك زخرف القول عن جوهر الحجة، ولا تقف عند التشبيه البليغ وتظنه المحطة النهائية وتأخذه مأخذ الدليل. لا تجعل من درجة حرارة الاعتقاد معيارا لصوابه، فكثيرا ما تتناسب قوة هذا الانفعال عكسيا مع قوة البينة، بحيث يمكننا تعريف التحيز اللامعقول بأنه ما يجلب الغضب عند مساءلته، ويمكننا أن نحدد مكمن تحيزاتنا بأن نلاحظ متى أخرجتنا الآراء الأخرى عن طورنا وأثارت غضبنا. ومهما بلغ نضجك في التفكير النقدي، ستظل بحاجة أبدا إلى تحصيل العلم واكتساب المادة المعرفية التي تعمل فيها فكرك النقدي. ولا يغب عن بالك قول راسل: المنطق والرياضيات هما أبجدية كتاب الطبيعة وليس الكتاب نفسه. وأخيرا، تعود صحبة السر وتذوق لذة التساؤل. الأجوبة تثقلك وتطفئك وتجمدك، وحدها الأسئلة ما يشوقك ويهزك ويحدوك. وربما اقتضى المرء عمره كله كي يعرف أن هذا الشوق وهذا الولوع هو الغاية القصوى والثروة النهائية.